هذه نصيحة لكم، ما تبقاوش تصيفطوا تصاور من ولا وما تصوروش مع من ولا، لان الانسان دابا يصبح الفضيحة وعشرة. انا ايوا دابا غندخلوا شوية للحرش، عاد باش كاينين دوك التصاور ديال الواتساب. تصاور ديال الواتساب، هذوك الدراري اللي تيقول الدريه بني صافي ça va واش نعاود ça va بخير يبقاو ولا صيفط لي شي تصويره ديال الدار، ديال الدار ولا داخل عنده كله habitable مخربق عندك الواد داخل مخربق، ياك هي مريقله عارفه الداخل ديالو واشنو بغا، يا كتصيفط لي تريا تصويره ديال الدار جلابه تقول لها وصيفط لي شي وحده ديال البحر، السيد بغا يبدا يعري على الواقع، كاين اللي مريقل ما كيديرش بحال هكا، كيمشي بواحد الطريقة اخرى. جاب لي الله بحال كنعلمكم. كيدير بحال هكا، هاني قول لي شحال افتكرت. alors اشنو كيدير هو؟ كيصيفط message كيقول لها صيفط ليا شي تصويره deux pièces، وكيكتب حداها زعما راه ما كاين والو، وسط الضحك كيلعب هاك راه كنضحك، صدقاتي هذيك ما صدقاتش. زين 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 انا حتى هي كتصيفط لي message، حتى هي كتصيفط لي message كتقول لي لا راه حدايا الدار. هي ما كديرش هي كتزيد واحد تقول له سيري الطواليت وخذي سيرتي مع papier hygiénique، كيبغي يتبع لابعد الحدود، المهم باغي يعرف الدنيا وصافي. وكتعرفوا دوك النوع ديال الدريات اللي كتكون كدوي وحدها بابا كنقول لها لا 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 هذا هو النوع ديال الدريات اللي ما كيعرفوش الشيطان. شي حاجة كتقول اعوذ بالله منا ماما شنو تيقولوا لهذاك الباسل؟ الراجل. المهم كلشي كما كنقول لكم بالرضا والحياة بالرضا. انا الامنية ديالي الوحيدة الاخوان صراحة كنت كنتمنى يعني انا نمشي للوطيل بحالي بحال الناس، حتى انا وندخل للوطيل نشوف المسائل ديال اللوطيل. واحد النهار دبرت على واحد 800 درهم ونمشي لواحد اللوطيل هاد بلاستيكه فيها dentifrice ومعجون اسنان. دخلت اللوطيل بحال هكا، بان لي واحد السيد واقف حدا الباب ديال واحد ليزيات صاحبي هو مول اللوطيل، جبت ليه يدي زوين ولد الحرام. تما ندخل كاين الرخام، عجبني داك الرخام اللي حدا الباب ديال اللوطيل، كندير كنت كنتجنج عجبني داك الرخام. مشيت ما وقفت هذوك اللي في ال réception، سبحان الله هذوك الدريات اللي كيحطوا في ال réception تقدر تحيد ديك رابعه ديال الدم بالفرونسي تقول لها c'est bon، ما تناقشش معاهم قاده كوكتيل. كنت عندها السلام عليكم وعليكم السلام، قالت لي monsieur déjà réservé je m'appelle chambre. قلت لها اولا انا ماشي مسيو انا garçon، عارف شنو تتقولي معاك garçon ماشي مسيو. ثانيا الله يخليك غتوريني الطواليت فين جات. قالت لي voilà تبغي دير tout droit à gauche. لا واخا هذيك ما فهمتهاش tout droit ما عرفتهاش à gauche اللي عرفت، مع درت à gauche درت ونريح. واه طواليت جميلة جدا فيها البطونات، بقيت كندير طاس. هي فيها واحد ال défaut مرة مرة كتحل كنقول لهم لا راه عامرة عامرة راه كاينه انايا عامرة عامرة. كيطلعوا كتعاودوا الناس كتقول عامرة عامرة. ساليت وكاينه المراية شوف راسك كي كتولي من بعد قبل وبعد شنو هكذا. قلت راه صافي hôtel 5 étoiles راه غيديروا كلشي من عندهم غيمشي كلشي من عندهم. وراه في هذوك البروبونات صافي مشيت عاود وقفت عندها. السلام عليكم الله يخليك عطيني الباب. قالت لي voilà قيد لي coordonnées ديالك قيد. قالت لي قيدهم سير فين ديال جبت لها déjà السكويله كانت بعيدة عن الدار ولكن صافي قيداتهم. قلت لها عطيني السوارت باش عطيني كارطه. اختي راه الله يجازيك بخير حنا نخلصوا رزقنا راه بغينا السوارت. قلت لي واش عمرك جيتي للفنادق الالكترونية؟ اول مرة. قالت لي الهروي. هاد la carte هادي غتخشيها في الباب وغادي تحل لك الباب. لا صافي عرفناها، ما تغوتيش. ولا نشد هذيك la carte. انا تما غادي مشيت لل chambre ديالي، chambre huit. علاش عندك فيه شي قصه؟ يعني جبتينا صاحبي chambre huit. عرفت كيفاش او chambre تي دخلي، هذيك اللي في réception راه دبرت عليها، دخلي كنعرفوا. او عرفتي اش غادي ديري؟ ما تسلمي على حتى شي واحد. لا راه vrai vrai، الا كنت بغيت شي واحد شنو غنقول؟ مثلا دابا الشفار باش واعر كيشفر هادي كيمشي، ها اللي تتحسن حنا بهذا شي une fois دير لها هكا ودير ها قمتي نكراو معاك سير. المهم ما عليناش، هذا درس في الشفرة تنبدا ندوي فيه، ما علينا. المهم مشيت لل chambre ديال l'hôtel بحال هكا، مشيت هذيك la carte، دخلت طلع كاينش الضو، بنادم مخلص رزقه وما كاينش الضو. والله تنهود عندها بالله نشوف علاش كتقلب. يلاه انا هي هاد النهار هذا انا مخلص رزقي وما كاينش الضو، والله لا بات واحد في هاد l'hôtel، والله تا غنبدا نهلل بالله. يعني ما كاينش الضو، شنو ما كاينش الضو؟ بغينا التلفازه راه بنت بوحدي انا. الحيوانات ما تفرجوش فيهم. ما يمكنش اختي، خاص الضو يكون صافي. تعال تهوت عندها، السلام عليكم. قلت لها اختي الله يجازيك بخير راه ما كاينش الضو. قالت لي برودة الحياة، قالت لي الهروي هاد la carte هادي غادي تمشيها وغيشعل لك الضو. تنقولها من الاول. تنزيد واحد القضية، واش la carte confiance زعما الباب ما يدخل عليا حتى شي واحد، ماشي زعما راه هي confiance زعما نخاف ما والو. قلت لي سيدي راه l'hôtel راه حنا راه دايرين صافي attention. طلعت dommage ما بقيتش هذيك القناة. طلعت بحال هكا في الدروج، طلعت في الدروج مشيت l'ascenseur، دخلت انا تما وداك الشيء. كتعرفوا حنا كيفاش كنملؤوا الفراغ في l'ascenseur، كلهم كيفاش كيبدا الفراغ. كاين واحد النوع كتلقاه اللور حدا المراية بيلق من هنا حفر ودير الباطر عراض، عنده واحد الزريبات شوية لابس شميز مرة ماشي 3 7، هذا خو معاذ، هذا الاولاني مفطوم على باكيره. ما علينا ما علينا. مرة داك اللي اللور بحال مرة كيدير بحال هكا، كيكون شي ما كيعرفش كيدير لك تابعه الطريقة ناطحه الساحة، وكتبقى واحد المرة حتى كتطلع من ال sixième exactement، كتبقى تسمح لي اسيدي كتجي الوسط بقى واحد الريحة بشكال تدخل، كتكون دايرة الزيت واحد شوية شهر خارج، وكتلقى واحد من هذا الوسط هذاك اللي معاك كيدير الصباط بحال هكا كيقلع فيه الشق واخدو شحال هكا. عاد باش كتلقى واحد حدا الارقام متطوع cinquième انا sixième. عاد باش كاين واحد النوع ديال les couples مسكين، كاينين بزاف ديال المسائل الطبيعية، كيجي حتى l'ascenseur كيطلع هو الصديقة ديالو كيبدا على واش كيبدا شنو كاين، ما كيتحل كيدير ديك هادشي بحال شافرين. ما عليناش. طلعت دخلت ال chambre huit، خلات السي مصطفى، دخلت ال chambre huit جلست بحال هكا ما ارتاحيتش، جايب معايا 800 درهم يقدروا يديوها ليا، ما ارتاحيتش. هودت عاوتاني ما مشيتش عند هذاك اللي في réception، هاد السمع درت فيها هذيك، انا مشيت direct عند واحد ال droguerie، خديت واحد الساقه مرسيطه وبيرات الله يخليك راه ولا نمشي للاوتيل ونضرب الساقه من داخل طاق لا طاق طاق ندير ديك الله حياة ابيضاء. دخلت اول حاجة كنديرو حنا مغاربة باش كندخلو لوطيل كنديرو دوش، واخا تكون يلاه محنحن جيعاني كنديرو دوش كنعمرو البرمة تلفن حاجة الله يقضيها الله، كنموتو على الفابور وكنساليو كنديو الفوطات كنديو البالغينات كنديو الصابونات كلشي كنديو. كاين اللي اول حاجة كيدير في l'hôtel فاش كيدخل كيمشي كيعيط لل restaurant، الو السلام عليكم، الله يخليك اختي شنو عندكم في l'entrée؟ فين عمر والدي امك في l'entrée؟ سموني بحال الصوت كيف الصوت كيف الصوت. ما علينا. كتعرفوا انا جاي بوحدي، صعيب الحال تجيب بوحدك الوطيل وتخرج يبان لك les couples فلان مع فلانه وانت غير بوحدك. هذاك اللي كيجي بوحدو كونوا اكيد عليا باليمين ما تينعس الليلة كاملة، ما عاد كيتخيل مع راسو راه غتجي شي قوية تقول لي oh c'est bon voilà la chambre 408. كيتخيلوها بزاف. كاين اللي كيبقى ملكري كيدير ديك ها هكا، تسمع مش داك شحال هنا كيشتغل فيه، كيمشي يهدر الباب كيحل ها ما واحد بس شي دور صفار ما دبر عليها كيقلب شاشي. voilà جلست انا بوحدي بحال هكا، ما دانيش ناس. شكون حيوانات، شكون واحد شوية غنسمع الدقان بصح.